قابلين كل الشروط تاعو. نتمنى ان شاء الله باش يقعد معنا كل الوقت ولا كل السنين تاع la carrière تاعو معنا، لانه يستاهل كل تقدير بادائه فوق الميدان وخارج الميدان. المسؤولين وكل الجمهور تاعنا والمحبين ناويين باش يقعدوا معنا ان شاء الله. احنا تكلمنا والمسؤولين كذلك، احنا كمسؤولين ومع المدربين كذلك راضيين بادائه وكذلك بشخصيته في الفريق واخلاقه، يستاهل كل تقدير.